نحن في تنسيق وتفاهم كامل في القضية السورية مع الإخوان في مجلس التعاون الخليجي، ونلتقي بهم باستمرار. أنا اعطيتك غير مثال واحد ديال اللجنة العليا المشتركة المغربية الكويتية، ولكن مع الإخوان الدول الأخرى في الخليج احنا عارفين المواقف كي دايرة، وعارفين المصالح ديال المغرب فين كاينة، وعارفين الشركاء الحقيقيين والعميقين ديال المغرب شكون هما، ورابطين معهم العلاقات، ولن نتساهل في هذا الأمر. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، أشكرك لأنك أتحت الفرصة باش نوضح واحد المسألة اللي ما كانش بان لنا بأن كاين غموض، ما كاين مشكل، البرلمان هذا من بين الإيجابيات ديال التجاوب على الأسئلة هو أن نوضح بوضوح في هذه القضايا. ويمكن أن أؤكد مرة أخرى أن الموقف ديال وزارة الشؤون الخارجية اللي هو ما كيعبرش على موقف حزبي بالمناسبة، وماشي ضروري يكون موقف حزبي، فأنا لا أمثل في وزارة الشؤون الخارجية بالضرورة موقف حزب، هو مواقف منسجمة منذ البداية إلى النهاية. وشكرا.